السلام عليكم باحلى المتابعين، رجعنا لكم فيديو جديد من سلسلة الاجابة على اسئلتكم، وتعتبر هذه السلسلة هي اخف سلسلة بالقناة لانها بدون مونتاج قوي ولا فكرة قوية، فخلوني لا اطول عليكم المقدمة و let's go. نبتدي الفيديو باول سؤال، وهو اكثر فيديو سهل عليك. اكثر فيديو سهل علي هي الفيديوهات ببداية القناه، حرفيا كان مونتاجها كلش ضعيف، ومن راح تشوفه راح تعرف قصدي. ننتقل للسؤال الثاني، ليش سميت قناتك نارك؟ حقيقة خذيت كلمة جاسوس وحطيتها بالمترجم وانطتني عده معاني، وواحدة من هذه المعاني هي نارك، فخذيتها وحطيتها كاسم للقناة. ننتقل للسؤال الثالث، في اي محافظة؟ انا بالمحافظة اللي صار بها الدوري الخليج 25 وهي البصرة. شو اسمك الحقيقي؟ اسمي الحقيقي هو محمد. ليش سهران؟ okay، طبعا هذا التعليق نزل ورا ما نزلت بواحد من الفيديوهات، ما اتذكر يا فيديو بالضبط، بس خلوني اوضح لكم شغلة. انا انزل الفيديو من الساعة بال10، بس لان النت بطيء فينزل الفيديو الساعة ب2 بالليل، فانا ما انسى هذا الوقت مستحيل. ننتقل للسؤال اللي بعده، هل لديك منافس في اليوتيوب؟ نعم، منافسي في اليوتيوب حاليا هو جيمو. احنا حاليا مسوين تحدي، اللي يوصل 1000 مشترك اول واحد، الخسران راح يسوي فيديو دعائي او فيديو تكريمي له، فمنافسة جدا قوية والعقاب كلش قوي، فرجاء رجاء وصلونا 1000 مشترك قبل لا يوصل جيمو. وخلينا ننتقل للسؤال اللي بعده، هل اسرتك مشتركة في القناة؟ okay، الوالدة الله يحفظها مشتركة بالقناة، بس الاخوان اكو ناس ما مشتركين اصلا، واكو ناس يشتركون ويلغون الاشتراك بالثانية، فحقيقة هي بس الوالدة حاليا مشتركة بالقناة. ننتقل للسؤال اللي بعده، هل انت noob؟ Look to this. Bruh. ننتقل للسؤال اللي بعده، هل عندما يزداد المشتركين هذا يشجعك على ان تسوي مونتاج قوي وصورة مصغرة قوية؟ طبعا شيء اكيد، وهذا الشيء 100%. ننتقل للسؤال اللي بعده، ليش فيديوهاتك حلو؟ لان متابعيني حلوين. كيف سويت الشخصية؟ حقيقة هذا السؤال بفضيحة، الله اكبر. okay، الحقيقة اكو برنامج خاص بالبنيات، نعم انه خاص بالبنيات، خاص بالبنات فقط، وانا خذيته وسويت من عنده هذه الشخصية. هذا هو الجواب. ننتقل للسؤال اللي بعده، انت تستعمل PC او هاتف؟ انا استعمل هاتف، بس مو اي هاتف، هذا الهاتف يعتبر اعوى هاتف واخيس هاتف من شركة تكنو، حقيقة سعره $90 بس، يعني تخيلوا معاناتي بالمونتاج ومعاناتي باللعب بهذا التليفون الزبالة. ننتقل للسؤال اللي بعده، ما التطبيق الذي تستخدمه في المونتاج؟ استخدم VN، وهذا التطبيق حرفيا مو كل شيء بيه، بس يفي بالغرض، وثاني شيء خفيف، وثالث شيء المونتاج بيه اسرع من CapCut. CapCut تنتظر على ما يحمل ونت لازم يصير قوي، ففد جدا مزعج. وثاني شيء VN ينطيك حرية المونتاج اكثر من CapCut، صح CapCut بيه متوفر تقريبا كل شيء، بس VN ينطيك الحرية اكثر وينطيك مساحة اكثر ورؤية اوضح للفيديو، ففضلت VN على CapCut. ننتقل للسؤال اللي بعده، كم ساعة ياخذ تصميم الفيديو من مونتاج والى اخره؟ تصحيح هذا السؤال، المفروض ما تقول كم ساعة، المفروض تقول كم يوم، لان حرفيا انا الفيديو اقل فيديو اطول بيه يوم كامل على ما اسوي الفكرة وامنتج ونشره. الفيديوهات هذين جاي تشوفوهن ما جاي تتمنتج بساعة او ساعتين، جاي تتمنتج بايام، فاذا قدر هذا التعب ودوس like واشترك بالقناة. ننتقل للسؤال اللي بعده، هل انت كائن فضائي؟ لا. شلون؟ لا شلون هيك؟ What the fuck؟ لحظة، رسالة. لا لا، بوشيكة بوشيكة بوكا بوشيكة بوشيكة بوكا تنتي بوشيكة. حقيقة يعني بشرفكم هذا السؤال هل انت فضائي؟ لا لا، بدي اشوف الردود. واحد قال له لا غول، انا غول، رحم الله والديك. okay كافي كافي، بعد لهنا انا راح اروح. اشتركوا بالقناة لا تنسوا، يلا مع السلامة.